السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أشرف شلبي من A to Z، والحلقة 18 من الفيجوال بيزك ابليكيشن. في هذه الحلقة إن شاء الله سنتعرف على ال IIF، وسنتعرف على السويتش، وكيف أنه يمكن استخدام ال IIF بديلا عن ال If Then، وكيف يمكن استخدام السويتش بديلا عن Select Case. فهيا بنا. ال IIF يمكن استخدامها بديلا عن ال If Then. كما سبق وتحدثنا عن ال If Then، if W أكبر من 1 then مثلا A تساوي يمكنك الدخول، else A تساوي لا يمكنك الدخول، و end if. يمكن استبدال هذه الجملة بهذه الجملة، أن ال A تساوي أي النتيجة تساوي، ثم IIF افتح قوس الشرط فاصلة نتيجة الشرط إذا تحقق فاصلة نتيجة الشرط إذا لم يتحقق، أي إنها نفس استخدام دالة F داخل الإكسل. الذي يعرف كيفية استخدام دالة F داخل الإكسل سيستخدم ال IIF بسهولة، لأنها نفس النظام. إذن يمكن أن نغير ال If Then بهذا الشكل، وبالتالي A تساوي IIF افتح قوس إذا كانت ال W أكبر من 1 إذن يمكنك الدخول. طب إذا لم تكن ال W أكبر من 1 IIF ثانية أي شرطية أخرى، أو شيك على أو اعمل تشيكينج على ال R إذا كانت أكبر من أو تساوي 30. إذا كانت ال R أكبر من أو تساوي 30 الدخول سيكون يمينا، إذا لم تكن ال R أكبر من أو تساوي 30 إذا الدخول سيكون يسارا. ثم نغلق القوس الأول لل IIF والقوس الثاني لل IIF الثانية، وهكذا. وهذا ما يسمى النستد IIF. سنرى ذلك في التمارين. سويتش، كذلك السويتش نستطيع أن نستخدمها مكان سيلكت كيس. سابقا تحدثنا عن سيلكت كيس. سيلكت كيس W مثلا، إذا كانت ال W كيس بأصغر من أو تساوي 20 سيكون ال A قصير، إذا كانت أصغر من 80 متوسط، 100 طويل، ما دون ذلك خارج التصنيف. ثم end select. أستطيع أن أنقل هذا كله وأضعه في سطر واحد عن طريق السويتش. ال A أي النتيجة تساوي سويتش ثم أفتح قوس إذا كان الشرط W أصغر من أو يساوي 20 فاصلة النتيجة قصير، فاصلة الشرط W أصغر من أو يساوي 80 فاصلة متوسط، فاصلة الشرط فاصلة النتيجة، وهكذا حتى نصل عند النهاية. ثم أكتب true فاصلة خارج التصنيف، أي ما دون ذلك كله سيكون النتيجة النهائية خارج التصنيف في حالة ما دون ما قبلها. إذا سويتش أضع الشرط والنتيجة، الشرط والنتيجة، الشرط والنتيجة مثل الكيسز، وعند الكيس إلس في النهاية أضع فاصلة true فاصلة ثم أضع النتيجة المطلوبة. أحب أن أنوه على أمر هام، الأند والأور والنوت. إذا تحدثنا وقلنا if A بتساوي 6 and B تساوي 7 then لن يتحقق هذا أبدا، ولن يتم تنفيذ ما بعد then إلا إذا كانت ال A ب6 وال B ب7، يعني الحالتين true، ال A true وال B true، ما دون ذلك لن ينفذ ما بعد then. أما في حالة الأور، يعني if A بتساوي 6 or B بتساوي 7 then ينفذ إذا كانت ال A بترو وال B true، يعني ال A كانت ب6 وطلعت ال B ب7، أو ال A ب6 وال B مش ب7، أو ال A ليست ب6 وال B ب7، يعني حالة true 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 false false true. بالضبط إذا أكلت الموزة والتفاحة سأعطيك قلما، إذا لن أعطيه القلم إلا إذا أكل الاثنين. أما هنا إذا أكلت التفاحة أو الموزة سأعطيك قلما، فإذا أكل الاثنين سأعطيه القلم، إذا أكل واحدة منهم سأعطيه القلم. بالضبط هي كذلك. النوت نفي، not true تساوي false، not false تساوي true. يعني if is date A، إذا كانت ال A date true not true يبقى false. إذا حالة النفي إذا تريد أن تعكس الحالة، إذا كانت النتيجة true وتريد أن تعكسها ضع not قبلها.
إذا كانت النتيجة false وتريد أن تعكسها ضع نوت قبلها. نذهب إلى التمارين. هذا تمرين كان تمرينا سابقا. نحن استخدمنا select case وطلبت منكم في التدريب أن تستخدموا if then، أن تستبدلوا select case if then. فأنا قمت بعمل مجموعة من الأزرار. الزر هذا الأحمر switch يستخدم السويتش، الزر الأخضر يستخدم IIF، الزر الأزرق يستخدم if then. أما الزر البنفسجي فقد تم استخدامه سابقا والتدريب عليه ونحن نعلمه سابقا. سأقوم الآن كود registration. هذا الكود كان يتعامل مع select case. سوف أستبدله بسويتش. سأفتحها قليلا. نفس الجمل الأولى هي نفس الجمل الموجودة هنا، لن أكررها للوقت. ثم بدأت من أول select case إلى end select، استبدلتها بالسويتش. كيف؟ active cell dot offset 03 value يساوي اللي هي النتيجة switch افتح قوس i5 dot value أكبر من 0 and وأصغر من 20 اللي هي هذه الحالة under training فاصلة. هذا سطر واحد فقط، ولكن لكي أستطيع أن أكتب ويظهر أمامنا وضعته في 4 أو 5 أسطر، ولكي أشير للجهاز بأنه كله سطر واحد دون أن يقوم بعمل ايرور تركت مسافة ثم الشرطة السفلية لأخبره بأن ما سيلي الشرطة السفلية سيكون تابعا لنفس السطر. i5 value أكبر من 20 وأصغر من أو يساوي 40 try for 3 months الحالة الثانية. الحالة الثالثة i5 value 50 أو 70 أو 90. الحالة اللي بعد ذلك يساوي 100. الحالة اللي بعد ذلك أكبر من 100. ثم في النهاية true ما خلاف ذلك كله out of test. ننفذ هذا. ربطنا هذا الكود سويتش بهذا الزر. لننفذ هذا ربطنا هذا بزر سويتش. نضع هنا 12 سويتش مضبوط. شيء ما بين ال 20 وال 40 23 سويتش مضبوط. 70 مثلا سويتش. 100 مضبوط. 123 55 بالضبط. إذا مضبوط معه. وبالتالي استبدلنا select case بسويتش. سأقوم في هذا الكود. هذا الكود تم تنفيذه عن طريق الاف، دالة الاف. اف قيمة الاي 5 أكبر من 0 and الاي 5 أكبر and الاي 5 أصغر من أو يساوي 20. إذا الاكتيف سيل اوفست تساوي under training. else if أكبر من 20 أصغر من 40 then else if else ما دون ذلك out of test. هكذا نقوم بتنفيذها في الاف. لنرى الاف 12 24 50 55 100 130 مضبوط. جاء بكل الاختبارات. سأحول دالة الاف إلى دالة الاي اي اف نفس البداية. ثم هنا active cell offset 03 value تساوي IIF. افتح قوس I5 value أكبر من 0 وأصغر من 20 under training فاصلة under training ثم فاصلة IIF. افتح قوس I5 value أكبر من 20
وأصغر من 40 إذا try for 3 months. طب لو لم يكن فاصلة IIF جديدة 50 أو 70 أو 90 ثم factory test، فإن لم يكن IIF جديدة كما نعمل بالIF في الإكسل I5 value 100 advanced test. إذا لم يكن فاصلة IIF I5 value أكبر من 100 يبقى marvelous، ما دون ذلك يبقى out of test ثم أغلق جميع الأقواس كما نعمل بالIF داخل الإكسل بدالة F داخل الإكسل. لنرى كيف سيتم علاج ذلك. IIF سأضع 12 بالضبط، 25 90 99 100 170 نفس النتائج. إذا مضبوط في كل النتائج. وهكذا تم تحويل أو استخدام نفس النتيجة بأكثر من أسلوب. استخدمنا اليوم IIF وسويتش، استبدلنا select case بالسويتش، واستبدلنا الF بالIIF. أرجو أن يكون هذا الدرس واضحا، ونحتاج أن نقوم بالتجربة وفهم تفصيل كل دالة من هذه الدوال كيف تعمل. بهذا نأتي إلى نهاية حلقة اليوم إن شاء الله. إن شاء الله في الحلقة القادمة سوف نتحدث عن كيفية معالجة الأخطاء الإيرورز التي تحدث، كيف نتعامل معها. نراكم على بركة الله.